حجي، هاي الحفلة بس عوائل، يا طببك. انا حسيت في واحد من الطابخين النومي، لان بسرعة تفاعل ويا الجو. لا لا لا، بس انا اقول لك هاي جوز تايه من عرس وطبق ويانا. حجي، انت وين اهلك؟ انا صار لي ساعة افتر، اريد لي واحد محتفل بعيد العمال، ماكو، بس انتم محتفلين بعيدكم. اي، محتفلين بعيدنا. خرجت يوم العيد بمالج جديد. اي، تفضل، عندنا طابوق ابو السمسم، ابو التمر، شو تحب تاكل؟ يا عيد، هو العامل ياهو مهتم بيه حتى يسوي له عيد؟ الله يخليك، ذاك العامل ابو شاكوش بساحة ام البروم صار له سنين واقف، ما حد اجى قال له اعطيني شاكوش اشيلها عنك. يعني معقولة احنا العمال طلع عندنا عيد؟ شو احنا لا صمنا لا فطرنا؟ خاف هذا عيد صيني مو اصلي. بابا، مو عيد الفطر، عيد العمال. هسه انتم مو محتفلين؟ مو ما جاي ترقصون، المجاري شنو؟ ها ها، عيد ميلاد ناديه. نادية منو؟ اخت شاديه. شادية منو؟ اخت فاديه. فادية منو؟ اخت دانية. دانية منو؟ حجي، اسمك ما طالع، راجعنا باكر. حجي تعال، وين رايح؟ حجي، هي النفسية التعبانة طلبت رديح. يا عيد هذا؟ الله يخليك، احنا منو مهتم بينا حتى يسوي لنا عيد؟ احنا ناس تعبانين، يوميتنا محدودة، والمقاول ما يرحم، والعيشة صعبة، لا عندنا ضمان اجتماعي، لا عندنا ضمان صحي، وهسه انت جاي تقول لي عيد. بالله اذا تريد تعايدني شو تقول لي؟ تقول لي عيدك مبارك وعساكم من عماله؟ لا وليدي لا، كل عام والناس تفتخر بيك، انت عامل وهذا عيدك. انا راح اروح لابوي اقول له طلع عندنا عيد جديد ولازم يصرف لي عيديه مال 30 سنة باثر رجعي. تعال انت احسبها ايش قدي طلعا. يا بي يا بي، ما دام جبنا طار العيديه خلينا نستفتح فيك. حجي، كل عام وانت بخير. عيدي جيش عمي، انا هم مثلكم كنت عامل. صار عندك اسقاط لو ما ببطنك؟ بابا، عامل عامل مو حامل، يا ما قضيتها بين الجوط والرمل والطابوق والسمنت. جاي تشتغل كرك؟ يا ما على هذا الكتف بنيت بيوت. مو كتف هذا، طلع بتلو. الله، وينك سالم؟ وينك صالح؟ وينك محسن؟ ولك سوالهم تاك، هذا خابر جماعته راح يسلبونا. وينك الكرك؟ وينك الرمل؟ وينك الجص؟ بابا، ذولا ربعي كانوا وياي، كنا ذا نكض البيت ما نطول بيه يومين. شو القضية؟ بيت نمل هو؟ ايش قد ودي هسه اكب طاسه واشتغل بيها. هاي هي قدامك الطاسه، شيل بيها لحد ما تصير جنازه. وانتم؟ احنا راح نحتفل بعيدنا حجي.